هلاو، شلونكم؟ بما انه الجو برد ونزلت لنا مروقات الشتوية، تعالوا وياكم نسوي اطيب مرقة سبينة. انتو شنو تسموها؟ تعالوا نسويها سوية. هنا عندي السبينة، ثرمتها وغسلتها غسلة زينة، وبعدها الآلة غسلتها وثرمتها هي والبصل. ضفت زيت وضفت اللحم مقطع، ونحمس الآلة والبصل واللحم، وبعدها نضيف هنا السبينة، وبعدها نحمسهم كل زين ونتاني لحد ما يذبل وينحمس حمسة زين. وهنا عندي ملعقة ثوم وبصل مطحون، وبعدها نضيف ملعقة معجون ونحمسهم كل الزين لحد ما يرجع الجدر. هنا عندي عصير طماطة ضفته، وبعدها عندي هنا لوبيا حمرا ضفتها، وبعدها ضفت ملعقة ملح وخليهم على النار. وهنا عندي استوت المرقة. هنا راح أطبخ التمن، نقعت التمن وهنا فار المي مال التمن، أضيف التمن وبعدها أضيف ملعقتين ملح. شوفوا هنا التمن عندي أعجب، بزلت التمن وبعدها أهدره، أضيف له زيت. هنا استوت عندي المرقة وعليها نوع.